جاب لي ربي الحق هذاك الوقت تاع كل شهر باش نديرو ال unboxing تاع PR list اللي يستاهلوا ندعموهم. بالك نتوما تانيك راح يعجبوكم هاد الحاجات وتعرفوا منين تطلبوهم ولا تشروهم. على بالي طولت شوية هاد المرة، sorry I'm not sorry، كنت شوية vacances. هذا بين قوسين، صحاب المشاريع هادوما ياخذوا حقهم والزيادة. story تاع 24 ساعة اللي نحطها الفوق. هاد النوع من الفيديوهات انا اللي décidé نديرهم، كاين اللي ما على بالهمش même pas اللي ندير على جالهم هاد الفيديوهات حتى يلقاو اسمهم من تحت. رايحة نطاقي كل واحد فيهم، تلقاوه تحت la vidéo. ما تنساوش تدعموهم، c'est juste هادوما ناس حبوا يسترزقوا وبالك انا راح نكون سبه في رزقهم، وعلاش ماشي نتوما تانيك. اغلبية الحاجات يعاودوا soit يولوا، soit نتبرع بهم، soit نهديهم تاني اشخاص واحد اخرين بالك يحتاجوهم اكثر مني. على بالي كاين بزاف تساؤلات، est-ce que العفايس هادو يقعدوا عندكم؟ اكيد كاين عفايس يقعدوا عندي، اكيد كاين اغلبية العفايس ما يقعدوش عندي، والدليل اغلبية الحاجة تشوفوهم خطره واحدة عندي وما يزيدوش يبانوا. بين قوسين باش تعرفوا برك الاشياء اللي يلحقوا واش ندير بهم. لكن نتوما لكم تفرجوا تكونوا وحده من هاد الناس نتلاقى بكم عشوائيا تحت comment في ال privé، كاش story، تحت كاش فيديو. هاد الاشياء اصلا ما نعلنهاش، اللي على بالهم يستلموا الحاجات اللي نبعثهم لهم راهم على بالهم. donc هيا نفتحوا please كامل ال PR list شهر سبتمبر. اول تعامل les tables، يجوا des tables basses يتحطوا في وسط الصالون في الاول اللي تقعدوا فيه، عبارة على منتوج جزائري محلي 100%. c'est juste الرخام هذا عماني اصلي، والحطب هدايا قال لك مولاه باللي c'est du bois rouge monté بايدي جزائرية et surtout في الجزائر. qualité تاع الخام grave ثقيلة، ابي بان عليا بلي راني نعاني وانا نرفد فيها. donc عنده بزاف les sizes، عنده بزاف les tailles، يخدموا même des tables télé ويخدموا تانيك des tables ب les chaises ولا الكبار تاع 12 تاع 8 تاع 6، عندهم توصيل 58 ولايه، يخدموا اونلاين، مدوا لهم برك ال size ما يطولوش. الحاجة الثانية ليفريو لكم وين ما كنتو rapidement، يوجدوا لكم commande ديالكم، ما عجبتكمش يقدروا يبدلوها لكم. اخر خاصية السعر ديالهم، مع اللي راهو جاي رمضان على بالي بالك ماماك تعجبها ولا تلقاو الصفحة ديالهم من تحت تقدروا تكونتاكتيوهم وتمدوا لهم كاع ايتيك موديلات اللي راكم حابينهم. c'est juste la qualité ديالهم، رخام عماني، bois rouge، صنع ايادي جزائرية. next one، ثاني تعامل، normalement على بالي واش فيه لداخل. okay قلت لكم c'est des parfums، mais واش من البارفان ماما موالفه نشري عليها، وهاد المرة قالت لك علاش ما نبعثلكش، c'est juste باش تبيني انا واش نبيع مادامني cliente fidèle. you make my day girls. donc بعثت لي بزاف les parfums اللي الصراحة هي اللي خيرتهم، donc تعرف ذوقي. قلت لكم cliente fidèle، يمشيو فصل الخريف وفصل الشتاء. فنهضر لكم شوية على الصفحة وما تخدمش تشين تشين وال colorant والماء من العين، la base ديالها identique. بالي راح نلقاو جوده جيدة في هذوما العطور. ليبغ ال Apple brand، محبوبه ومعشوقه الجماهير سول دي جانيرو. كنت شريت شحال من مرة من عندها سول دي جانيرو 62 اللي تهبل، la 68 réplica يا réplica اللي بزاف حوست عليها. وفاش عجبني هاد flacon تجيب des parfums اللي بالك مفقودين، Black Opium البرادا ماكش اللي ما يعرفهمش، بربري والبربري Goddess and الكايالي. خليكم الصفحة ديالها، juste الترتيب ديالهم صفحات راح يكونوا على حساب واش راني نوري لكم. ثالث brand، okay، عند روزي ستار، مجموعة باش ديروا ال wavy، باش ديروا ال curly، في matière تاع الساتان اللي يمنع لكم بزاف مشاكل الحكة القشرة et surtout الحب في البشرة ديالكم. الساتان حاجة اللي حكيت لكم عليها عندي بزاف، قلت لكم انفيستيو في مخده وحده يومين 3 ايام بدلوها غسلوها ولا شرو زوج اذا قدرتوا، mais شنو يعيش معاك يشد بزاف et surtout ينقص عليك بزاف مشاكل البشرة ولا الشعر. اللي دارت لي في les packs ديالها باللون الازرق، بزاف عجبني هذا ال bleu. عندنا تخرج البنات ال wavy يهبل grave، en plus بطريقة بزاف طبيعية. donc تخدميه normal وتروحي ترقدي ولا ديريه وكي دوري hop تجبديه شوية la laque فيكسيه وتشوفي نتيجة. اوه trop chouchou. اهم قطعه بالنسبة ليا اللي هي الغلاف تاع المخدة. donc عندها plusieurs couleurs ماشي غير هادو، normalement pink، beige et ال blue one. next one، ايلول يا ايلول، ال box اللي فيها مجموعة من الخمارات. حبيت نقول لكم باللي النمري راح يولي ثاني هذا العام. نلقاو في la box مجموعة من الالوان اللي بانت لي خريفيه شتائيه. هذاك اللي يزلق ماشي خشين بزاف تاع الشتا، mais تقدري تلبسيه اذا درتي تحتو cagoule ولا bandeau، يجي vraiment واو طويل. عندنا ثاني الباشمينه اللي بزاف نحبها، خلعني فتحوش لبست فيها الا و grave دفي الودنين، surtout البنات اللي وجعهم راسهم في البرد. donc اذا دخل البرد عليك ومازال ما شريتيش باشمينه، كاينه حاجة اسمها باشمينه بزاف دفي لك راسك يودنيك، surtout اذا كنتو في الولايات الباردين. ماشي تاع مالك ولا جداتك، هلاو عاودوا la mode. ثانيك بزاف طويلة. okay finition وو كبيرة الباشمينه والاخر. good job girl. la page ديالها عندها توصيل. Page هذه قد ما سقسيتو في la vidéo اللي درت لكم نصائح للمراهقات على هذاك التيشيرت اللي كنت لابساتو، بزاف سقسيتو. نسيتكم، juste كنت نستنى برك نلونسي لكم la page تاع الطفلة هذه parce que دير بزاف عفايس cute، نفكركم بها اذا نسيتو. اليوم كنت شريتهم عليها في الدخلة تاع الصيف، 300 وحاجه. عليها هذا، كومونديت عليها هذا اللي هبلتوني عليه وعليه كامل الحكاية وال bla bla. انا اللي قلت لها تكتب لي Algerian girl، وانا اللي قلت لها ديري لي وحده بالحايك، وحده بتلمساني، مستغانمي. دوك الزمايه تاع الولاد ما بيش هاد اللباس تاع من please، l'essentiel تاع الغرب normalement هما اللي يلبسوا بدرون. بنات تقولوا لي هذا واش؟ وعندنا هذا ايلي، هدايا اللي راهو بالمقلوب على جال la cam، حب، حياه، حريه، باللغة الامازيغيه. Donc هادو ما كامل ال goût ديالي، en plus بزاف حرات. What about this girl؟ Whatever. Emily in Paris، جاي هكذا حبه croissant. Thank you girl. هادو فتحتهم البارح، كانوا بزاف cute. ديال notebook، الملاحظات اليوميه. على فكرة البنات، دخلتوا كامل تقراو، okay، happy back to school. شنو لازم تعودوا تنظموا افكاركم، تكتبوا les idées ديالكم، تكتبوا الحاجات اللي راكم حابين ديروهم. قوة الكتابة شيء عظيم، غير ربي سبحانه ولا بالو القوة ديالو. قلت لها ديرهم لي هكذا. الوقت ديالي كلشي بالمقلوب بين الكاميرا. يجيب ستيلو ديالو، matière تاع ال cahier اسمو Girl Boss، هذا تاع خدمتي، تاع نرتب كامل المواعيد، المواقيت، ال meeting. قلت لها ديري لي في وسطهم تحفيزات باش كي نفشل ولا نعيا c'est juste نشوفهم راح يطلع لي ال moral. Skin care planner، شوفوا كل حاجة تتعلق بال skin care ديالنا. هذا ما يحكي على والو، c'est juste تغسلي وجهك كلشي، درتي SPF، درتي ال crème hydratante، درتي tonique، درتي toner، genre بشكل يومي تكتبي la date وتكتبي في النهار وشنو هما les produits اللي درتيهم في وجهك، رطبتي يديك، رطبتي رجليك، تنفستي اكثر من 10 تنفيسات. وشوفوا في الوسط ما بيناتهم واش دير. Thank you baby، of course راح نطالي parce que تستاهلي. البهجه، عندنا هذا الروبوست اللي هو معروف جدا يعني، والمعروف لا يعرف. Donc دار البهجة هي موقع الكتروني تلقاو فيه كل ما يخص les mamans ديالكم نتوما، كما راح تلقاو des électroménagers، الجانب الجمالي ما نساتناش دار البهجه. Donc توفر tout ce qui est lisseur، séchoir، cute one اللي جايب ال pink وحتى 230. Thank you دار البهجه. هادي على بالي وشنو هي، واش تبيع. هادي تبيع ماكياج في l'original. بابا بابا، صبري صبري صبري. كي تشري les produits mais الغاليين انساي اباي تشريهم، parce que غاليين و parce que بالك مازال ما ولاش عندك salaire اللي تقدري تحملي الميزانية ديالهم، et السعر ديالهم بزاف ناقص. وعلاش؟ هادي تقابر، bouchon يتكسر، القرعة فيها شوية شقاق، الغلاق ديالو شوية معوج، ماشي كيما l'original محطوط سوا سوا. اغلبية مصانع الكبرى تاع المكياج يديروا بالعاني شوية هاد الغلطات في شوية تاع المنتوجات ديالهم هادو الناس باش يبيعوهم لك. ليك تشوفي تزيور gravé تانيك، soit في la boîte soit في هادي، même تحسي بالثقل، même الداخل تلقاي الطبعة تاع ديور. Okay، وانا مالي في l'original تاع لازم يكون في l'original، بالك نترفهوا ولا نشروهم. ووه فخم يا ناس، وانا مالي؟ Please. عشتو exemple. Donc شوفوا هنايا الوسمو ديالو، هذا ما يجوزش، هذا يشطب عند الفي، ما تروحي تنحيه، تشريه بنص الى ماشي ربع سومه وتمتعي به، même طابع تلقايه لداخل. Okay baby، next one اللي جاب لي ربي راح يكون اخر واحد جوزكم كامل. لقيت وحده كتبت لي، نحب بزاف كي تكتبوا لي، بزاف شباب. More coffee please. Yes، more coffee please. Deuxième، so girly. هذا vrai زجاج البنات، وهذا الفوقاني حطب هكذا يجي وتشربي فيه واش حبيتي، à part الماتشا خلينا منها. يا ربي يكون تحفيزي لكم قوي، surtout عنده نتائج. هذا هو كان الهدف من هاد la vidéo. كملوا فواش راكم ديروا، بزاف الحاجات اللي راكم تصنعوا، تخدموا، تجيبوهم، معليش تعاودوا تبيعوا، l'essentiel راكم تسترزقوا وتخدموا. Give him الدعم. Bye.